يعني منك ندمان انك لبناني؟ خيي، بين اوقات بتندم، بتقول يا ريتني انا بدولة محترمه، كنت اليوم يمكن بمستوى اينشتاين او شو بعرفني. قدرت اشتغل اللي بدي. كنت اقدر اشتغل اللي بدي، او والله لا، منيح اللي خلقت هون، لانه يا راسي يا راسون. يعني اذا بدك ضد الظلم بتقول لازم كون لبناني، مع الحياة الهينة بتقول okay خليني فل.